السلام عليكم التلاميذ والتلميذات. غادي نحاول نكمل لابارتي 3 ديال الكور ديالنا. Donc les propriétés de l'intensité de courant. Dans un circuit en série, l'intensité de courant est la même en tout point de ce circuit. يعني هادي très simple. Alors ملي كتكون عندي واحد الدارة ديالي en série, alors donc l'intensité de courant reste constante dans tous les points ديال السيركوي ديالي. Donc كتكون l'intensité في أي نقطة branché فيها l'ampèremètre ديالي en série كيعطي ليا la même valeur. Dans un circuit en dérivation, يعني دابا غادي نتحدثوا على الدارات اللي كيكونوا على التوازي. On appelle nœud tout point où il y a rencontre d'où moins 3 dérivations. يعني كنتحدثوا على واحد لا نوسيون جديده هنا غادي نتحدثوا عليه كتسمى نو عقده. اشنا هي عقده؟ هي كل بلاصه كيطلقوا فيها على الاقل ثلاثه ديال الاسلاك ديال التوصيل. مثلا هنا كاين واحد لو شيما فهاد لو بوين ا، هنا عندي ان نو، هنا كاين واحد نو، هاد لو نو كيدخل ليها طيار اي، هاد الطيار اي ملي غادي يخرج من هاد لو بوين ا من لو نو من العقده غادي يتفرع لجوج ديال الشدات، بحيث شدتان، بحيث ان الشده اي واحد المجموع ديالها هي والشده اي جوج كيعطيو ليا اي، بمعنى اي يساوي اي واحد زائد اي جوج. هذا هو المفهوم ديال النو. غادي نتحدثوا على لا لوا دي نو او قانون العقد. هنا غاب لا لوا دي نو سي قانون العقد. المهم الناس اللي كيقراو اون غاب با بروبليم ممكن حتى هما يستافدوا معنا. Alors, la somme des intensités des courants qui arrivent à un nœud est égale à la somme des intensités des courants qui en part. يعني غير هنا بشكل عام كنقول لك قانون ان مجموع ديال شدة التيار التي تدخل الى واحد عقدة تساوي مجموع ديال الشدات ديال التيارات التي تخرج منها. هادي تري سامبل باينه. عندي واحد لانتونسيتي اي زيرو جايه وي كوم سا غادي تدخل في لو بوين ا في لو نو ا، بمعنى غادي تعطي لنا جوج ديال لي زانتونسيتيات، كاينه اي واحد وكاينه اي جوج، بحيث ان اي زيرو كتساوي اي واحد زائد اي جوج، يعني مجموع شدة التيارات الداخله يساوي مجموع ديال الشدة ديال التيارات الخارجه. ممكن نكتبوه ماتيماتيكمون لا سوماسيون دو اي entrant est égale sommation des intensités sortant. يعني en mathématique، يعني رياضيا مجموع الشدات يعني الداخلة في النقطة أ تساوي مجموع شدة التيارات الخارجة، أي التيارات الخارجة من تلك النقطة. دابا غادي نشوفو لي زيكزومبل ديال لي سيركوي. دو تيب ديال لي سيركوي شفناهم اصلا، هادو كلنا شفناهم من الابتدائي، شفناهم في الاعدادي، غادي نشوفوهم في الاعدادي ان شاء الله، وغنشوفوهم باقي ان شاء الله حتى بعد الثانوي في الجامعات في المعاهد ان شاء الله. الو دونك اون سيري غير فقط هو لانتونسيتي كما قلنا انا في دارة كتكون دائما على التوالي، راه دائما كتكون اي كونستونت، شدة التيار التي تمر في الدارة المتوالية ولا الدارة اللي هي اون سيري كتكون دائما كونستونت. يعني الا ركبنا واحد لي جهاز، واحد لومبيرميتر واحد عندي واحد لومبيرميتر جوج، الا لقينا فيهم راه نفس الشدة راه غادي تعطي لي. علاش؟ حيت هادي سيركوي اون سيري تري سامبل. الوغ غادي نمشي دابا اون ديريفاسيون هي اللي فيها شويه ديال الاشكال. علاش؟ دونك اون ا اون انتونسيتي اي sortant du pôle plus alors cette intensité parcourue par ou bien mesurée par a il indique l'intensité I. Cette intensité lorsqu'elle arrive au ce point là ou ne doit être divisée en de ces intentions, ces intensités, l'intensité I1
اي لانتونسيتي اي 2 غير لانتونسيتي اي 1 غادي تمر في هاد البرونش، يعني هذا كيتسمى واحد الفرع او بيان ديري واحد ديريفاسيون، هذا كتسمى برونش. و لانتونسيتي اي 2 غادي تمر في هاد لو برونش، بحيث ان اي جوج غتمر في هاد البرونش، غادي يجي عاوتاني كوم سا اي واحد مع اي جوج غيتلاقاو، غادي يعطيو لي عاوتاني اي، و عاوتاني غادي يرجع النقود السالب والنيجاتيف ديال الجينيراتور. وكنتمنى لكم التوفيق الشباب.